الحكومة حاليا تشن حربا ضروسا ضد كل ما يخرب صحة المواطن، كتحارب الإدمان بواحد الشكل مبتكر ما عمره ما طاح في شي ورقة بحثيه ولا فكر فيه شي طبيب نفسي. فرويد باباه ما طاحتش عليه هذه القضية. غادي نطلعوا من 8 بليون. مشروع قانون المالية 2025 غادي يكون علاج ديال الفئة اللي كتكمي وكتشرب، وها وجهي لا بقى شي حد شعل شي دارو في هذه البلاد. الله الله على المناجم اللي عندنا اللي ما عمرها ما تخوى. فين يبان شي بترول ولا شي هيدروجين خضر ولا عكري؟ الليثيوم باباه ما يوصلش لهذا المنجم اللي عطانا ربي. الحمد لله بهذه الضمانة كناخذوا الكريديات بعينينا مغمضين من البنك الدولي. الله يخلي لينا السي المواطن، هذا المواطن عندنا داير بحال الاركان، السيريات اللي عندنا ما كاينين حتى في شي بلاصة في العالم.